السلام عليكم، انا دينا شعراوي ودي الشانل بتاعتي بوليمر كرافتس. بناء على طلباتكم انا النهارده قررت ان انا اعمل لكم الصوص بتاع الشوكولات او اي صوص يعني بيتعمل اللي بيتحط على الصلصال. اول حاجه انا هستخدم مره الايبوكسي، اوريكم بيتعمل بالايبوكسي ازاي، ومره الصلصال السائل. القطعتين دول اللي هما الايس كريم دول ما يعني سويتهم خلاص عشان انا هستخدم فيهم الايبوكسي. هنستخدم الاول الوان السوفت باستل. انا استخدمت لون بني وعملت منه باودر الكمية دي، ودول هيتعملوا على حبة صغيرين خالص من الايبوكسي. ليه بنحط كمية حلوة كده كبيرة؟ علشان خاطر اللون يبقى باين، ما يبقاش لونه شفاف وبسيط كده، انا عايزاه يبقى لون قوي، باين ان هو لون بني قوي. الاول بنخلط الايبوكسي في بعضه، وبعدين بنخلطه في الوان الباستل. وبعد ما نخلطهم كويس جدا ونتأكد ان احنا دمجنا الالوان في بعضها، نبدأ نحطه كصوص. طبعا لزق الايبوكسي بيجمد بسرعة، يعني بينشف بسرعة، مش هيفضل سلس معانا على طول. فالمشكلة فيه بس ان احنا لازم نستخدمه بسرعة علشان هو لزق ايبوكسي، فلازم ان احنا نحطه كصوص بسرعة، ما ناخدش راحتنا قوي يعني. وطبعا لازم تكون القطعة اوريدي مستوية عشان اللزق ده ما ينفعش يدخل الفرن. دلوقتي بقى نجرب الوان اكريليك. انا اخترت لون احمر عشان يبقى زي صوص فراولة، وهنعمله بنفس الطريقة. هنجرب بقى نفس الكلام بس بالصلصال السائل. القطعتين دول اللي هما الايس كريم دول ما استووش عشان انا هسويه كله طبعا في الفرن. الصلصال السائل لازم يستوي في الفرن. وبرضو نفس الكلام لازم نحط سوفت باستل يعني كمية كويسة، علشان خاطر لما بنحط كمية قليلة بيبان ان هو لونه مش بني صريح، بيبان لون خفيف كده ومش حلو يعني. فنخلطه كويس جدا وبعدين نحطه على القطع. الميزة هنا انه هو مش هينشف في الهواء، فممكن ناخد راحتنا واحنا بنحطه، ولكن هو ممكن يكون سميك شوية عن الايبوكسي. ده اللي انا حسيته يعني. ونجرب تاني حاجة بقى باللون الاحمر الاكريليك. برضو نفس الكلام، هنخلطه وبعد كده نحطه على القطع. انا هوريكم بعد ما كله ينشف وكله يستوي هيبقى شكله عامل ازاي. انا بس هنا بوريكم طريقة ان احنا نحطه ازاي، هو نحطه نفسه على الحاجة، على الصلصال بتاعنا قصدي.
بعد بقى ما الايبوكسي نشف خلاص هوريكم شكله عامل ازاي. اولا هو بيلمع جدا، لمعته حلوة خطيرة. ده اللي معمول بصوص بالالوان الباستل، ناشف تماما، ما فيهوش اي تلزيق ولا اي حاجة، حلو. ده اللي معمول بالوان الاكريليك، برضو مدي نفس اللمعة الحلوة واللون جميل، ولكن هو بيلزق سنة، مش حاجة مأساة ولكن برضو بيلزق. اوريكم بقى الصلصال السائل ده اللي معمول بالوان الاكريليك، اللون الاحمر. انا حاساه مكتل شويه، يعني لما اضفت لون الاكريليك على الصلصال السائل ما عجبنيش النتيجه قوي، لكن الوان الباستيل على الصلصال السائل نتيجتها حلوه جدا. هي كل فكره انها ما بتلمعش، طبعا ممكن نحط عليها اي ملمع صلصال وهتبقى تمام. احنا كده خلصنا الفيديو بتاع النهارده، يا رب يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وبس، ميرسي، باي باي.